في الوقت اللي بتحاول فيه إسرائيل إن هي تقف ضد إعادة محاولات الاتفاق النووي ما بين إيران ومجموعة الدول الكبرى اللي بيجري حاليا بسبب المشروع النووي الإيراني والاتفاق النووي الإيراني مع مجموعة الدول الكبرى، حصل تقارب أو شبه تطبيع مع بعض الدول العربية بل وبعض دول الخليج. كان شيء من رابع المستحيلات إنه يحصل ما بين إن يحصل تطبيع أو زيارات متبادلة ما بين دول الخليج أو بعض دول الخليج وإسرائيل. هي نفسها إسرائيل أو هي ذاتها إسرائيل اللي تعاونت مع إيران سنة 81 لضرب المفاعل النووي العراقي تموز بعملية عسكرية إسرائيلية سنة 81 أطلق عليها أو أطلقت عليها اسم أوبرا. طيب في التوقيت دوت سنة 81 هل العراق كان عندها مفاعل نووي؟ يعني كانت دخلت النادي النووي؟ وإيه هي تفاصيل العملية أوبرا؟ وإزاي الطيران الإسرائيلي يمشي المسافة دي كلها من إسرائيل لحد العراق يضرب المفاعل النووي ويرجع تاني بدون أن تكتشفوا أي دولة من الدول اللي مر في أجواءها الطيران الإسرائيلي زي الأردن وزي السعودية؟ والعراق كانت فين في التوقيت دوت؟ عايزين نحكي التفاصيل باختصار شديد. للتذكرة خليكم معايا. في الستينيات حاولت العراق ان هي تدخل النادي النووي الدولي او النادي النووي العالمي، او تحاول ان هي تمتلك مفاعل نووي للاغراض السلميه. ودي كانت البدايه، وبدايه اي مفاعل نووي كان دايما بيبدا باغراض سلميه وبعد كده بيقلب لاغراض عسكريه. المهم حاولت مع اكتر من دوله زي امريكا وزي ايطاليا والاتحاد السوفيتي ان هي تشتري مفاعل نووي، لكن قوبلت جميع طلبات العراق بالرفض. وحاولت مع فرنسا أكتر من مرة، وخصوصا بعد تأميم النفط العراقي سنة 1973 أصبح عندها قدرة بشرية، هي موجودة بالفعل، وعندها قدرة مالية. بعد ما أممت النفط أصبحت العراق دولة غنية جدا بعد 73، لحد ما فرنسا وافقت إن هي تبني مفاعلين نوويين للعراق في بداية 75، ووقعوا الاتفاقية سنة 76. ومن ساعة ما وقعوا الاتفاقية بدأت تشتغل فرنسا على بناء مفاعلين نوويين، واحد بقدرة 400 ميجا وات والتاني بقدرة 600 ميجا وات. والمفاعل النووي العراقي كان اسمه تموز، والمفاعلين كان هيبقى اسمهم تموز 1 وتموز 2. وليه العراق سمت أو اختارت اسم تموز مفاعل النووي العراقي تموز؟ ليه اختارت الاسم دوت؟ لأن تموز عند الإخوة العراقيين هو شهر يوليو، شهر 7، وده يرمز إلى وصول حزب البعث إلى السلطة في العراق سنة 68، علشان كده سموه تموز. طبعا فرنسا كانت مسميه اسم تاني، كانت مسمياه أوزيراك نسبة إلى تموز والعراق. المهم فرنسا بدأت تبني المفاعل وبدأت تشتغل على الموضوع دوت لحد ما جت سنة 79 حصلت أو قامت الثورة الخمينية أو الثورة الإسلامية في إيران. وركزوا معايا، الخميني اللي هو مرشد الثورة الإسلامية في إيران كان عايش في فرنسا. بعد قيام الثورة سنة 79 جه على طيارة فرنسية من فرنسا إلى إيران، وفرنسا هي اللي بتبني المفاعل النووي العراقي تموز، وفرنسا هي اللي بنت المفاعل النووي الإسرائيلي مفاعل دايموند. يعني فرنسا عامل مشترك. طبعا في التوقيت دوت كانت العراق بتهاجم إسرائيل بصفة مستمرة، وكانت دايما إسرائيل بتسخن أمريكا وبتسخن العالم كله. يا جماعة ما ينفعش إن العراق تمتلك سلاح نووي علشان ده هيخل بموازين القوة في الشرق الأوسط. لازم إسرائيل هي بس اللي تمتلك نووي، لازم إسرائيل تبقى أقوى من الدول العربية مجتمعة. ما ينفعش إن دولة في الشرق الأوسط أو دولة عربية تمتلك سلاح نووي. كانت دي وجهة نظر إسرائيل. حاولت تسخن جميع دول العالم على الموضوع دوت، وإسرائيل ما كانش عندها القدرة في التوقيت دوت في أواخر السبعينات إن هي توصل إن هي تضرب مفاعل تموز في العراق. ما كانش عندها القدرة، ما عندهاش طيارات توصل للمسافة دي كلها، لأن كان اعتماد أو الهيكل الأساسي اللي قايم عليه سلاح الجو الإسرائيلي في التوقيت دوت هو طيارات فانتوم F4 اللي كانت بتحاربنا في 73 وحرب الاستنزاف، وطيارات سكاي هوك الأمريكية. كان ده العمود الفقري لسلاح الجو الإسرائيلي، للقوات الجوية الإسرائيلية، سكاي هوك وفانتوم F4. لكن في التوقيت دوت في أواخر السبعينات وقبل قيام الثورة الإسلامية في إيران كان في اتفاق على توريد طيارات F-16. كانت أحدث طيارات في التوقيت دوت في أمريكا، أو كانت لسه متصنعة جديد، كانت بداية ظهور طيارات F-16 إن أمريكا هتورد طيارات لإيران، للجيش الإيراني، أيام ما كان بيحكمها محمد رضا بهلوي شاه إيران. لكن طبعا الأمور اختلفت لما جت الثورة الإسلامية، فالطيارات دي بدل ما كانت رايحة إيران راحت جاية رايحة إسرائيل، وهنا أصبح مع إسرائيل طيارات F-16 و F-15. كانت دي أحدث تكنولوجيا في طيران في العالم في التوقيت دوت.
F-15 و F-16 او كان في بدايه ظهورهم. من هنا اصبح لاسرائيل القدره او شبه قدره ان هي توصل لضرب مفاعل تموز في العراق. هتطير مسافه حوالي 2500 كيلو تضرب المفاعل وترجع. واسرائيل بدات تشتغل على الموضوع دوت لدرجه انه قيل ان اسرائيل بنت مفاعل او مبنى يشبه مفاعل تموز اللي موجود في العراق بنته في اسرائيل. وبدا الطيارين الاسرائيليين يتدربوا ازاي ان هم يضربوا المفاعل دوت في الفتره دي كلها. طبعا لما دخلنا سنه 80 كان اللي بيحكم العراق صدام حسين لانه حكمها من 79. حصلت الحرب العراقيه الايرانيه او حرب الخليج الاولى، الحرب اللي استمرت 8 سنين من سنة 80 لحد 88. وبدأت بضربة جوية من العراق لإيران، لكن الضربة دي ما عملتش أي حاجة مع إيران لأن كانت الطيارات الإيرانية في التوقيت دوت موجودة جوه دوشم محصنة، ما عملتش حاجة تقريبا. وردت عليها إيران بضربة جوية جدا داخل العمق العراقي، ومن هنا بدأت الحرب. طبعا كانت إسرائيل بتوز إيران. ركزوا، يعني ايران واسرائيل مختلفين تماما دلوقتي. في التوقيت دوت كانت اسرائيل بتوز ايران، اللي كان مرشد الثوره بتاعها الخميني اللي هي الثوره الاسلاميه، كانت بتوزها ان هي تضرب العراق. لحد ايران ما كانت في شهر سبتمبر سنه 1980 ضربت مفاعل تموز في العراق، المفاعل النووي، وضربته بغاره جويه سمتها السيف المحروق. والضربه دي ما عملتش اي حاجه. الضربه دي عملت شوية ضرر بالمباني الفرعية أو المباني الإدارية لمفاعل تموز. فرنسا صلحت الموضوع ده بسرعة وبدأت تكمل بنى المفاعل، وتقريبا البنية التحتية أو الكونستراكشن الخاص بالمفاعل النووي كان بدأ يخلص، بدأ ينتهي، وكان هيدخلوا على المرحلة اللي بعدها اللي هي مرحلة تخصيب أو مرحلة المفاعل إن هو يبدأ يشتغل سلمي. في التوقيت ده طبعا إسرائيل مش عارفة تعمل أي شيء. الضربة الإيرانية ما نجحتش. إسرائيل بدأت تشتغل إن هي تزرع عملاء ليها داخل المفاعل النووي العراقي، واللي قاموا أكثر من مرة بمحاولة الإضرار بالمفاعل، وكان دايما يعملوا عمليات تخريبية في المفاعل. كانت دايما فرنسا والعراق يصلحوا ويكملوا شغل. راحت إسرائيل اتنقلت لمرحلة تانية، قالت أنا هشتغل على المخ اللي بينفذ المشروع دوت، المخ اللي بينفذ اللي بيشرف. راحت قتلت الدكتور يحيى المشد سنة 80 في باريس في فرنسا في شهر 6. الدكتور يحيى المشد دكتور عالم في الطاقة الذرية، دكتور مصري، كان هو الليدر أو المشرف على المشروع الفرنسي أو بناء المفاعل النووي من قبل فرنسا في العراق، مفاعل تموز. قتلته في شهر 6 1980. وفي التوقيت دوت كانت الحرب الإيرانية العراقية على أشدها. كانت الحرب ضارية ما بين العراق وما بين إيران لحد ما وصلنا 7 يونيو أو 7/6 1981. العملية أوبرا اللي أنا نوهت عليها في البداية، العملية أوبرا، وهي ضرب المفاعل النووي العراقي. الطيران الإسرائيلي قام من مطار طابة في سيناء، مطار طابة يعني قامت من مصر في سيناء، راحت ضربت المفاعل النووي العراقي جنوب شرق بغداد ب 17 كيلو، منطقة اسمها تويثا، ورجعت. إسرائيل استخدمت الطيارات F-16 للقصف وطيارات F-15 للحماية، وطلعت مجموعة طيارات من مطار طابة في مصر لضرب المفاعل دوت. طب ليه طلعت من طابة ومصر كانت فين؟ لما نعرف ان منطقة طابة او سيناء كانت، او المنطقة دي من سيناء كانت لسه تحت الاحتلال الإسرائيلي، وكانت إسرائيل المفروض تنسحب منها في شهر أبريل 1982 وفقا لاتفاقية او معاهدة كامب ديفيد. فكانت لسه إسرائيل موجودة في المنطقة دي، وكانت إسرائيل أنشأت أثناء احتلالها لسيناء قاعدة عسكرية أو مطار عسكري في منطقة طابة اللي هو دلوقتي أصبح مطار طابة المدني. قامت منه الطيارات لأن ده أقرب مكان تقدر تقوم منه الطيارات توصل العراق وترجع. يعني كانت إسرائيل في التوقيت ده بتدور إن هي توفر لتر الوقود للطيارة، لتر، لدرجة إن إسرائيل وقفت الطيارات على الرانوي، الطيارات اللي هتقوم بالضربة وقفتها على الرانوي وزودتها بالبنزين أو بالوقود. يعني الطيارات واقفه على الرانوي هتطير، راحت جايه موقفاها ملياها بنزين على الاخر او وقود على الاخر، وراحت جايه طايره. كانت بتدور على كل لتر او توفر كل لتر عشان المسافه بعيده حوالي 2500 كيلو لحد ما تنفذ الضربه وترجع. 2500 كيلو كان مدى الطيران، هيوصل مش هيوصل، وكان هم حاسبينها تقريبا بالورق والقلم. والطيارات دي لما طلعت من مطار طابة في مصر عدت خليج العقبه ومشيت فوق الاردن. وهي فوق الاردن كان الطيارين الإسرائيليين بيتكلموا مع بعض باللغة العربية، وكانوا بيبلغوا الجهات الأردنية إن هم طيارين سعوديين كانوا بيتدربوا وضلوا الطريق وتاهوا، يعني دخلوا حدود الأردن بالغلط. ولما طاروا فوق السعودية كانوا برضو بيتكلموا عربي وبلغوا السعوديين إن هم طيارين أردنيين بيتدربوا ودخلوا الحدود السعودية بالغلط لحد ما وصلوا العراق.
طبعا الدنيا كلها نايمة، وصلت 6 ل 10 بعد العصر، ضربت المفاعل ورجعت. ولما ضربت المفاعل جابت المفاعل على الأرض، لأنها استخدمت صواريخ معينة. الصواريخ دي كان فيها نسبة من TNT مع نسبة من الأمونيا أو البلاتينيوم، حاجة كده، إن هي تعمل قوة تفجيرية أكبر بكتير علشان تتأكد إن هي دمرت المفاعل بالكامل. ورجعت الطيارات. اول ما ضربت المفاعل النووي العراقي الدنيا اتقلبت في العالم كله. وعايز اقول لكم في الحته دي حاجه صغيره جدا. يقال ان الطيران الاسرائيلي لما خرج من طوبه كان طاير فوق خليج العقبه ودخل على الاردن وبعدين السعوديه، كان الملك حسين الله يرحمه كان على اليخت بتاعه في خليج العقبه، وعشان هو طيار وفاهم شويه لمح نجمه داوود او لمح شيء على جناح الطياره الاسرائيليه، فعرف ان اسرائيل رايحه تنفذ شيء في العراق، لان كان متوقع ان اسرائيل هتهاجم العراق، لان العراق كان دايما بتهاجم اسرائيل، احتد عليها ومش معترفه باسرائيل وبتهدد اسرائيل، فكان متوقع حاجه زي كده. فبلغ عنده المخابرات بسرعه، يا جماعه بلغوا العراق او الجيش العراقي ان في ضربه جايه لكم او في اي شيء جاي. على ما الاخوه العراقيين وصلتهم الرساله وفتحوا الرادارات كانت الضربه تمت وانتهت والطيارات رجعت في الطريق. طبعا لما حصلت الضربه دي الدنيا اتقلبت في العالم واتقلبت في العراق، لدرجه انه قيل ان الرئيس صدام حسين اعدم جميع الرتب العسكريه في القاعده ديت او القاعده المسؤوله عن تامين المنطقه ديت من الدفاع الجوي العراقي. كانت العراق عندها صواريخ سام 6 في التوقيت دوت، اعدمهم من اعلى رتبه لحد رتبه مقدم. انه ازاي ان الطيارات الاسرائيليه تدخل ما يحصلش تنبيه ولا مقاومه ولا صد ولا اي شيء؟ ازاي ان الطيارات الاسرائيليه تيجي المسافات دي كلها تضرب وترجع وانتوا نايمين في العسل؟ ازاي ده حصل؟ يقال انه اعدم المجموعه الضباط ديت او الرتب ديت. طبعا حد هيقول لي ليه العراق ما كانتش حاطه قواعد او بطاريات صواريخ في المنطقه دي بقوه كافيه؟ لان في التوقيت دوت كانت الحرب شديده الوطيس ما بين ايران والعراق، الحرب كانت على اشدها، وكانت العراق عامله حشد للجيش والدفاع الجوي والقوات الجويه وكل شيء على الحدود الشرقيه للعراق، الحدود اللي ما بينها وما بين ايران. وكانت العراق مش حاطه اخوانه او مش واخده بالها ان الضربه ممكن تجي لها من جهه الغرب، لذلك ما كانتش مهتمه بتسليح المنطقه ديت، مش حاطه بطاريات صواريخ قويه، مش عامله حسابها ان ضربه هتجي لها من المنطقه الغربيه اللي اسرائيل دخلت منها. والضربه الجويه الاسرائيليه او الغاره الجويه او العمليه اوبرا نتج عنها 10 شهداء من العراقيين اللي كانوا شغالين في المفاعل، وواحد قتل من الفرنسيين. يقال انه فرنسي تقني بيشتغل بالاعمال التقنيه والفنيه في المفاعل دوت. الفرنسي دوت يقال انه كان عميل للمخابرات الاسرائيليه او كان اسرائيل جندت الراجل دوت، والراجل دوت هو اللي ادى احداثيات المكان للمخابرات الاسرائيليه. ويقال انه زود المكان دوت بجهاز لتحديد المواقع لمساعده الطيران الاسرائيلي انه يوصل للمفاعل ويضربه ويرجع. طبعا مجلس الامن والامم المتحده والدنيا كلها والاتحاد الاوروبي وامريكا وكله اعترض على الضربه ديت، وكله هاجم اسرائيل وازاي انتوا تعملوا كده، وطلعت قرارات ادانه وشجب من الامم المتحده ومجلس الامن، لكن ما طلعش قرار ضد اسرائيل لان كان في فيتو امريكي ضد الموضوع دوت. طبعا ده كله تمثيل، لكن امريكا والدول الاوروبيه كانوا تقريبا مبسوطين من الموضوع دوت. وعايز اقول لكم ان المفاعل النووي تموز العراقي تقريبا بعد الضربه ديت وبعد الموضوع دوت ما قامتلوش قومه، الموضوع ده انتهى تماما. وعايز اقول لكم ان فرنسا كانت بتبني المفاعل دوت بطريقه معينه، ان العراق لو عايزه تحول المفاعل النووي تموز للاغراض العسكريه مش السلميه ما كانتش هتقدر، كانت بنياه بنظام وسيستم معين انه ما يتقلبش للاغراض العسكريه. وهي دي تفاصيل العمليه اوبرا. في التوقيت اللي كانت اسرائيل متفق مع ايران يضربوا المفاعل النووي، دلوقتي اسرائيل بتدوق من نفس الكاس، بل واسرائيل مش قادره تعمل حاجه، مش قادره تضرب المفاعل النووي الايراني ولا قادره تاخد ضده اي خطوه. هل بالاتفاق مع الامريكان؟ هل بالاتفاق مع الدول الكبرى في العالم؟ الله اعلم. لكن اسرائيل بتدوق من نفس الكاس اللي دوقته للعراق، وللاسف الدول العربيه بتدفع ثمن تدمير العراق وتسليم العراق لايران. ويا ريت نتعلم من التاريخ، ويا ريت ما نغلطش كل مره نفس الغلطه، وللاسف كل مره بنتفاجئ كانها اول غلطه. واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.